واحد معمل على الثاني، هو التسديده بالدقيقة 90، ديما يقعد قادر على التسجيل. حلوة خطيرة ممتاز اوغبيلو. رودريغيز مش تقتلونا، رودريغيز حتى الكرة عرضية إلى ركنية للترجي الرياضي. مباراة ستكون أقوى من مباراة الذهاب أو أحلى أقصد من مباراة على مستوى الانتشار. الترجي الرياضي محاولة الانطلاق، يرجع كيباسوي، عنده السرعة برشا. كرة للفريق الانغولي، حذاري من الكرات الثابتة، حذاري في القائم الثاني، وكرة صعبة جدا. وحده طلع كينيتو المرمى. يكون في افريقيا يخسر ال possession في تونس احد، وبيترو البحر مع ستيف القارة، حذاري ويدخل توغاي. بيترو في الكؤوس الافريقيه، حذاري، يرجع كولي، محاولة التوزيع خطيرة جدا بالراس، ياخذها راسية والكرة وضربة مرمى، والنتيجة ما زالت 0-0. خطيرة هذه، خطيرة، يقلب عليك اللاعب اوكبيلو والحارس مميش. اوكبيلو كرة هدف من دين الحارس مميش. فريق الانجول جاي يضغط، الفريق الانجولي، اندرسون بالراس ويسبق زكريا العايب. وفخير 2014، التسديده ومميش، التسديده ومميش. قاعد يقبل في برشا لعب، اضغط déjà شدني في ال coin. كرة على ال couloir خطيره، اخرج مميش، اخرج اخرج مميش، ممتاز. خطيرة خطيره، رد بالك على القائم الثاني، اخرج ما تخافش مميش، باهيه. يمشي، كرة خطيرة بالراس، الدفاع موجود على deuxième poteau، ترجع كرة، خرجها. شوف الكرة، شوف فكر مدرب هنا، هي الكرة الثابتة. فريق البيترو خطيرة جدا، التسديدة، كيبا سوي، كيبا سوي داخل الدفاع. بيترو، رودريغيز، اضرب يا رودريغو، فرصة أولى للترجي. شوف شوف الكرة من رودريغو، مش مساندة هجومية هذه، لعبتها من رودريغو. شفت في صاحبه رجعها، فما تسلم ما فماش، امشي بالكرة، centre يان والركن. حميدة ديما اداؤه دفاعيا يكون افضل l'entraîneur. ترجع كرة للترجي التونسي ولكن تسلل، التسلل موجود، تحكيم ممتاز. امشي بالكرة تقا، فاشلة كرة حسام. يان ساس ممتازة جدا لكن ما تبعش، ما تبعش بن علي. من الاخطاء فردية، مش ممكن، مش ممكن. كرة صعبة عن طريق الفريق الانغولي، دفاع الترجي يعاني في هذه اللحظة بخطأ فردي. فريق بيراميدز هنا بالراس وفرصة كبيرة ضاعت من ياساس. شوف وسط الدفاع، شوف شوف المسافة 3 4 متر بين l'action. بن علي، بن علي يستنى، بن علي، رودريغو، رودريغو. مباراة التدارك لخسارة دي او رغم انه جاب 7 نقاط. يمشي يمشي برازيلي، شوط الكرة يا رودريغو، يا رودريغو وين مصوب يا رودريغو؟ فرصة كبيرة برشا للترجي. الفريق الانغولي خطيرة بالراس وخطيرة جدا. نعم هو ازولاو، شوف بعيد عليه كان مرياح ويكادريها في المرمى، ولكن مش رد بالك. كرة خطيرة جدا وعرضية، عندك انت، عندك انت. بيترو حاول يشوط ويشوط الكرة، ممتاز مميش. جيلبرت يعمل، جيلبرتو خطيرة وبالراس. وعنده امكانيات وعنده مسكورة به بن علي والحارس، خرج الحارس. جيلبرتو يعطي كرة الفريق الانغولي خطيرة، جاريدي عرضية خطيرة والدفاع. مباراة متوسطة. جاريدي عرضية خطيرة، خطيرة جدا، خطيرة جدا، هدف محقق لولا توكاي. ناسي والتوزيع هو.